بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له. إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة تامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن تجعل خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. نسألك في هذه الساعة المباركة أن تهب لنا ولأزواجنا ولذرياتنا من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم في هذه الليلة المباركة عن قول الله سبحانه وتعالى: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. هذه الآية المباركة الشريفة العظيمة، وكل القرآن كذلك، كان في سؤال حصل عند النبي صلى الله عليه وسلم يفسر هذه الآية. قالوا: يا رسول الله، هل نرى ربنا يوم القيامة؟ شوف ما أحلى هذا السؤال. قال: نعم، إنكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون الشمس، لا تضارون لا تضامون. وكذلك قال القمر: سترون ربكم كما ترون الشمس، أو ترون القمر لا تضارون لا تضامون في رؤيتهما. وطبعا الآية العظيمة هذه اللي هي الشمس والقمر، أهل الأرض يرونها بدون ما أحد يضايق أو يحجبك عنها. آية من آيات الله. هو النبي صلى الله عليه وسلم قرب الرؤية على آية نشاهدها. قال: إنكم سترونه كما ترون القمر أو الشمس، لا تضارون لا تضامون في رؤيتهما. ليس يحول بين الشمس أو القمر لا قطر ولا سحاب ولا شيء، والإنسان سيرى ربه. لكن كيف يحصل الكلام هذا؟ أولا، البشر جميعا سيخرجون من قبورهم حفاة عراة غرلا بهما، ويحشرون على أرض مستوية ليس فيها بنيان ولا جبل ولا شجر ولا معلم لأحد. المشكلة الثانية، كونهم عراة، ستدنو الشمس من رؤوس الناس على قدر ميل، ويكون الإنسان في هذه الأرض اللي هي أرض المحشر على قدر عمله في العرق. يعني العرق سيبلغ من الإنسان على قدر عمله. والناس في العرق على 3 أقسام: الكافر والعاصي والمؤمن التقي. فأما الكافر والعاصي اللي عنده معاصي ومات وهو مصر عليها، سيبلغ العرق منه مبلغ عظيم. بالنسبة للمؤمن سيخفف عنه هذا العرق ولا يتأثر منه، يعني ما يلحق منه أذى المؤمن. وينزل العرق هذا في الأرض 70 ذراع، لأن الشمس الآن ستنزل وبينصهر الناس في الحر، وبيتضايق الناس من هذا اللحظات، كونهم عراة، كون الشمس قريبة منهم، ما في شجر ما في حجر لا جبل لا مكان يواريهم من هذا الشمس، ويتضايقون حتى يتمنون إنهم يخرجون من هذا المكان ولو إلى النار. وعند هذا يعني يقول يصيب الناس ضيق وحرج شديد، فيذهبون إلى آدم والأنبياء نبي إلى أن يصلون إلى النبي عليه الصلاة والسلام. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: قد اعتذر منها الجميع، أنا لها.
ويشفع النبي صلى الله عليه وسلم، يطلب من الله إنه يفصل يحكم بين العباد. فعندها الله سبحانه وتعالى يأتي في ظلل من الغمام، ويتجلى الله سبحانه وتعالى لأهل الموقف كلهم، يتجلى لهم ويراها المؤمن ويراها الكافر، لأن الرؤية هذه رؤية تعريف لعظمته. حتى إن الكفار إذا دخلوا النار بعد ما رأوه في العرصات يقولون تالله إنا لفي ضلال مبين، يقولون الأصنام هذا اللي كانوا يعبدونها إذ نسويكم برب العالمين. ولكنها يعني سبحان الله والكرام اكتشفوا الحقيقة بعد فوات الأوان. وسبحان الله والكرام لما يتجلى الله للخلائق يصعق الخلق كلهم حتى الأنبياء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا أول من أفيق، هو أول من يفيق النبي صلى الله عليه وسلم في هذا التجلي، أول من يصعق نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وسنرى الله سبحانه وتعالى وهو أول من يفيق، ثم يفيق الناس بعده على حسب إيمانهم وأعمالهم، ويرونه الله سبحانه وتعالى في هذا التجلي. وبعدها ينادي المنادي من كان يعبد شيء فليتبعه وعلى النار. نداء يسمعون الكل، كل من كان يعبد شيء يتبعه على النار من دون الله. يقول لك فتبرز الآلهة للعابديها، تبرز الآلهة في الأرض المحشر، اللي يعبد الشمس واللي يعبد القمر واللي يعبد النجوم والكواكب والشجر، أي معبود، حتى إن فرعون يبرز قد يقدم قومه يوم القيامة. ويتبع كل أمة تتبع إيش؟ تتبع ما كانت تعبد، ويتوجهون على نار جهنم، ونسأل الله العظيم العفو والعافية. بعدها يبقى 4 أصناف، بعد الفرز هذا كله يبقى 4. يبقى يقولك ويبقى من كان يعبد الله وحده، هذا يشمل الأمم كلها، كل أمة كانت تعبد الله وحده تبقى. في الرواية الثانية قال ويبقى من هذه الأمة من كان يعبد الله من بر وفاجر، يعني يبقى المؤمنين والمنافقين. والمنافقين يقولون خدعناهم في الدنيا وخدعناهم في الآخرة، ويحسبون المسألة وصل انتهت، وهم يقولوا يخادعون الله وخادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة. ومن الناس من يقول آمنا بالله وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. بعدها أيها الكرام يقول لك نيه وبقايا من غبر من أهل الكتاب اللي هم النصارى واليهود. فيقال لليهود ماذا كنتم تعبدون؟ قالوا نعبد عزير بن الله. يقول العلماء لماذا لم يبرز العزير ولم يبرز المسيح؟ لأنهم صالحين. ليش ما برزت لهم؟ هم ليش ما تبعوا؟ هم أهل ضلال، ليش ما تبعوهم؟ لأنهم صالحين. فتبرز عند ذلك يسألهم الله، قال كذبتم ما اتخذ الله من صاحبه ولا ولد. ويقول للنصارى كذلك تتراءى لهم النار كالسراب، لأنه يقول ماذا تريدون؟ قالوا عطشنا، فيساقون والعياذ بالله إلى النار. يبقى الآن انتهى اللي هو الغبر من أهل الكتاب، انتهوا، لم تبرز لهم الآلهة في العرصات لأنهم كانوا يعبدون ناس صالحين. عزير هو رجل صالح قيل إنه نبي، وكذلك عيسى بن مريم. وطبعا ترى العدد ما هو بسيط والله. بعض البلاد النصارى يقول عدد النصارى 250 مليون بس في بعض البلاد، والبلد الآخر يعني ترى العدد اللي بيبقى ما هو بسيط، ترى عدد هائل. وسبحان الله والكرام لا تبرز لهم الآلهة
لأن الذين كانوا يعبدونهم غير راضين بعبادتهم، حتى أن الله يسأل عيسى: أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون؟ قال: سبحانك ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. حتى في سورة المائدة: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم أنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين أنصار. قال لهم الكلام هذا، وقال: ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، إلى آخر الآيات. المهم الشاهد من هذا صفيت الآن على البر والفاجر. قال: فيأتيهم الله سبحانه وتعالى في الصورة التي لم يروه في الصورة الأولى. يرونه الآن، هو تجلى لهم في أول مرة تجلي ورأوه وصعقوا جميعا. المرحلة الثانية لما بقي البر والفاجر، الله سبحانه وتعالى ظهر لهم في الصورة غير التي رأوا فيها، قال: أنا ربكم. قالوا: نعوذ بالله منك، أنت لست ربنا. هذا الحديث صحيح مسلم. قال: طيب بينكم وبين ربكم آية؟ قالوا: نعم، الساق اللي في سورة القلم: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. يقول: فيكشف الله عن ساق فلا يبقى مؤمن ولا مؤمنة إلا خر ساجد. ويبقى صنفين: اللي ما يصلون والمنافقين. اللي يصلي رياء وسمعة. تعرف أن بعض الناس إذا هو مع الناس يصلي، إذا هو وحده ما صلى، إذا في مجال يعني اللي ما يصلون. قال: ويبقى المنافقون ومن كان يصلي اتقاء أو رياء أو سمعة، يعني من باب إيش؟ دفع الشر عن نفسه أو التهمة. فكل ما أرادوا يسجدون طبقة يصبح ظهر طبقة واحدة. كل ما أراد يسجد يخر قفاه، ما يقدر. يقول الله: وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم إيش؟ سالمون. كانوا يأبون أنهم يصلون ويسجدون لله سبحانه وتعالى، فيمنعون من السجود. وهذه أول مراحل الفرز. طبعا يقول لك لما يرفعون هذا اللي سجدوا، إذا رفعوا رؤوسهم من السجود في الحديث يتحول الله في الصورة التي رأوا فيها أول مرة. يعني الصور ثلاث: الصورة الأولى اللي فيها الصعق، والصورة الثانية يأتيهم في الصورة التي لم يروا في أول مرة، والصورة الثالثة لما يرفعون رؤوسهم من السجود يتجلى لهم في الصورة اللي رأوه فيها أول مرة. طبعا عندنا قاعدة إن الخالق لا يتغير، لا يتغير. هو الأول ليس قبله شيء، والآخر ليس بعد شيء. هذا الزمن ليس قبله شيء وليس بعد شيء. هو الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء. هو الأول فليس بعد شيء، والآخر فليس بعد شيء. كل شيء هالك إلا وجهه. وبعدين الظاهر الذي ليس فوق شيء، يعني الله سبحانه وتعالى مستوي على عرشه، ليس زي ما يقول أهل الضلال الفرقة الضالة: كان الله ولا مكان ولا زمان وهو على ما كان الآن. هذا يبغون ينكرون ماذا ينكرون؟ إن الرحمن على العرش إيش؟ استوى. يقولون لا مكان. الله يقول هو الظاهر فليس فوقه. حتى في قضية الحديث الذي قال إن الله ينزل إلى السماء الدنيا نزول، قال ولا يخلو منه العرش. هذا قرب خاص، قرب خاص لأهل الخير في الليل، في آخر الليل، قرب خاص.
وهو مستوي على عرشه، كيف ما ندري. النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه ينزل إلى السماء الدنيا، واللي يصلي في آخر الليل يحس بهذا، يحس إن في العبادة في آخر الليل لها روحانية غير أي وقت، في السجود، في الصلاة. قال فيه وقت العبد أقرب إلى الرب من وقت آخر، قال في جوف الليل الغابر. فإن استطعت من تكون من الذين يذكرون الله في تلك الساعة فكن. هذا قرب خاص ويحس بالعابدين. ولهذا تجد ناس عندهم ليل وناس عندهم نهار، وليس معنى ذلك أن الله سبحانه وتعالى، فهو يقول لك الظاهر ليس فوقه إيش شيء، والباطن هذا تفسير الرسول صلى الله عليه وسلم ليس دون شيء، يعني لا يحول بينك وبين الله أي شيء، أقرب إليك من نفسك. هذا أحسن تفسير كما قال ابن القيم، ليس دون شيء يعني ما يحول بينك وبين الله شيء، حتى إنك إذا جيت تصلي الله أكبر الله يستقبلك، لأن الله واسع كبير. مخلوقات هذه اللي تشوفونها تراها أمام الكرسي ولا شيء، والكرسي أمام العرش ولا شيء، والعرش لا يقدر بقدر، والله مستوي فوق العرش وليس فوق شيء. ونسأل الله يجعلنا من يعظمه، يجعلنا ممن يعظم الله سبحانه وتعالى. وبالتالي حديث الصورة، نرجع إلى حديث الصورة اللي هي الصورة الثانية اللي هي قبل السجود. قبل السجود قال فيتجلى لهم في الصورة في صورة غير الصورة التي رأوها في أول مرة، قالوا نعوذ بالله منك. ماذا قال العلماء فيها؟ فيها 3 أقوال. القول الأول تمرر زي ما هي، لا تجلس تبحث فيها وش معنى الصورة ليش كذا وكذا، لأن التعمق والتنطع هذا قد يكون سببا في الهلاك. شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال الله في سورة المائدة لا تسألوا عن أشياء تبدى لكم تسؤكم، إلى أن قال قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها إيش سببا في هلاكم. التنطع هذا وليش معنى كذا وش معنى كذا وش، أنت إذا عرفت الحكمة خير وبركة، ما عرفت فاعرف إن الله سبحانه وتعالى إن كلامه حق، وإن الخالق لا يتغير، الخالق لا يتغير. وبالتالي هذه التبرير الأول التمرير، تمرر زي ما هي. التفسير الثاني قالوا إنه ملك يأتي في الصورة يتشبه، لأنه يقول يأتي في صورة غير الصورة، قالوا إنه ملك يتجلى للناس ويرونه. تعرفون الملائكة ترى يعني إذا كان ما بين شحمة أذنه إلى كذا مسيرة 700 سنة، يتجلى للخلائق في النداء. لما قال أنا ربكم قالوا نعوذ بالله منك، قيل إنه ملك. ولهذا شوف الشيطان يتصور في المنام لكثير من الضلال على أنه الرسول، وقال الرسول إن الشيطان لا يتمثل في صورته. لما جي يقول أنا رأيت الرسول، قالوا صف لنا صورته، قال أنا رأيت مثلا طويل أو عريض أو حالق اللحية أو عنده شنبات، معناه أنه إيش؟ ما هو الرسول. في أحيانا بعضهم قال والله بعض الصوفية والفرق الضالة بعضهم يسبح قال أصلي على الرسول 1000 صلاة وكل يوم أشوف الرسول وأنا ما أصلي، ما يصلي، معناه أن الشيطان اللي يشوفه أنه الشيطان يتمثل له إيش؟ شيطان. ترى أحيانا يطلع له كذا قدام عينه، قدام عينك تشوفه وهو شيطان، لكن الشيطان لا يمكن أن يتمثل في صورة النبي صلى الله عليه وسلم اللي خلقها الله عليها. لا يمكن يجيك في صورة غير ذلك، ما معه لحية مثلا، حالته سيئة، ويقول لك أنا رسول الله. فهذا التفسير الثاني، قالوا إن اللي يتجلى للخلائق في قبل السجود إنه ملك من الملائكة، امتحان ابتلاء. وقيل التفسير الثالث إنه تغير في عين الرائي. الرائي نفسه ما هو الله،
التغيير في إيش؟ في اللي يشوف. يعني كما يقول الله في إيش؟ يخيل إليهم من سحرهم أنها ما هي تسعى، لكنهم يشوفون أنها إيش؟ الحبال والعصي يشوفون أنها تسعى، وهي في الحقيقة ما تسعى، لكنهم سحروا أعين الناس وشافوها على غير حقيقتها. ومن هنا شوفوا لما موسى عليه السلام ألقى عصاه عرف السحرة إن ما هي سحر، إنها حقيقة، وإن خلق، إن تنقلب العصا إلى ثعبان حقيقي، وهي أكلت العصي والحبال. فألقي السحرة الساجدين قال آمنا برب العالمين. والله هذه الآية ما هي، ما هو يقول ما تبيع البيض على سلاقينه، ممكن تغش الناس، لكن لما تجي اللي يبيعون الشغلة هذه نفس المهنة ممكن ما تلعب عليهم لأنهم يعرفون الشغلة. فالسحرة لما شافوا العصا تأكل الحبال والعصي عرفوا أنها حقيقة ما هي سحر، وإن خلق، إن ينقلب من جماد إلى حيوان، وهي آية عظيمة. والشاهد من هذا أيها الكرام طبعا يتجلى الله سبحانه وتعالى لما يرفعون رؤوسهم من السجود يرون في الصورة التي يقول في الحديث فيتحول في الصورة التي رأوه فيها أول مرة، ويرونه فيقولون أنت ربنا. طبعا المنافقين يقولون إيش؟ خدعناهم. توزع الأنوار الآن، بتوزع الأنوار على من كان في الموقف من بر وفاجر من جميع الأمم. اللي في خير يعطى نور. وطبعا توزيع الأنوار هناك كل واحد يعطى نور عمله. شوفوا الآن الكهرباء هذه اللي في السقف إذا طفيت أصبح المكان كله مظلم، وإذا واحد منا مع كشاف أو كذا أنار المصباح هذا نستفيد منه كله، لكن هناك لا، الكتف بالكتف، هذا في نور تام وهذا في ظلام تام، لأن كل واحد يستفيد من نور عمله، ينور له عمله لأنه الإيمان. فمن الناس من نوره زي الشمس في الحديث، من الناس من نوره زي الشمس، وإلى أن يقول لك زي الكواكب، إلى أن يصل قال زي السراج، إلى أن يعطى المنافقين أنوار على قدر إبهام الرجل، الإصبع الكبيرة اللي في الرجل، أصابع الكبيرة، يعطى المنافق نور على هذا الإصبع، يضيء تارة ويطفى تارة، فإذا ضاء مشى وإذا أظلم وقف. تقول عائشة رضي الله عنها يا رسول الله أين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض؟ فين يكونون؟ قال في الظلمة عند الجسر، عند جسر جهنم، هنالك إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور. اللي ما معه نور معك خلاص انتهى. فسبحان الله أيها الكرام، يقول النبي صلى الله عليه وسلم بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة، اللي يصلون الفجر، اللي يصلون العشاء، اللي يمشي في الظلام يصلي لا يخرجه إلا طاعة الله والصلاة، هذه الخطوات، هذه الصلاة تنقلب عليه نور تام يوم القيامة. ينور الله لك بالصلاة دي، اللي يصلون واللي ما يصلون، اللي ما يصلون والمنافق، هؤلاء يضيعون في وقت هم أحوج ما يكونون إلى النجاة. طبعا هنا فيه ورطات في الدنيا، لكن ورطات الآخرة ما هي زي ورطات في الدنيا. الآن أمامك نار جهنم وظلمات، يقول الله إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. اللي ما معه نور ما معك خلاص،
بتضيع. جسر جهنم سوداء مظلمة، والعبور من فوق الجسر هذا، وإذا ما معك من نور بتسقط. هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثالثة العبور. العبور فيه مطبين. المطب الأول السور، المطب الثاني الكلاليب. إن جيت من السور يعني تعديت السور هذا أمامك كلاليب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فناجي مسلم، تعبر ما يجيك شيء. كلاليب يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم إنها مثل شوك السعدان. الكلوب الواحد يأخذ قبيلة كاملة، قبيلة ما هو جماعة، قبيلة كاملة كلوب الواحد. وشوك السعدان هو الطلح. تعرفون اللي يقول عسل السدر والطلح، هذا طلع معروف إن شوكة طويلة كذا مدببة، وهي كلاليب. والكلوب الواحد يجيب قبيلة كاملة. فهي الكلاليب هي تمر من فوق الصراط كذا، والعبور من فوق الصراط. يقول فناجي مسلم وناجي مخدوش. تصيب الكلاليب وتفكه، لكن الخدش هذا عنده مشكلة، وأسأل الله يعافينا يا إخوان. والأنبياء عند الصراط ربي سلم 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 يا رب سلم. نسأل الله العظيم إن الله يخارجنا من ورطات القيامة كلها. والثالث الكلاليب تجيبه، هو مر للناس عندهم كبائر، قاطعين الأرحام، أصحاب الأمانات اللي يتحمل أمانة. في حديث الرؤيا في آخر سورة سبأ، رؤيا طويلة، وذكر فيها إنه رأى حامل الأمانة. حامل الأمانة رأى مر على رجل، والرجل يحمل حجارة فوق كتفه، وكل ما جمعها وحطها فوق كتفه سقطت، جمعها وزاد عليها وحملها. فهذا المار العابد هذا، لأن قصة طويلة بس ما في مجال لذكرها، ومر عليه وهو يشيل الحجارة هذه، وكل ما شلها ثقيلة عليه تسقط، فيجمعها ويزيد. فيقول للعابد أنت ليش تزيد عليها؟ أنت ما قدرت تشيلها ليش تزيد عليها؟ قال له في تفسيرها في آخرها، قال هذا صاحب الأمانة، يلا بحمله يقوم ويتزوج له واحدة هني معها 10 أولاد، ويتزوج الثانية هنا معها 10 أولاد، وهنا 10 أولاد، وضيع يحسب المسألة أنها كلكم راعي ومسؤول عن رعيته. توسع المحضر، عندك 4 حريم وهنا أولاد وكذا، والأولاد يدجدجون في كل مكان، أنت مسؤول عنهم. ترى أمانة، ترى ما هي مسألة، كلكم راعي ومسؤول عن رعيته. عندك 20 ولد 30 ولد مضيعهم، أكلهم شربهم، لا يصلون لا يصومون، أنت مسؤول عنهم. مسألة ما هي أكل وشرب. والقضية شوفوا الأمانة الكلاليب هذه اللي على الصراط ستقف لصنفين، غير اللي صنفين ذاك صاحب الأمانة وقاطع الأرحام، تقف له على الصراط وهو يعبر في خير، لكن هذه الأمانة بتقف له، والأرحام تقف له على الصراط هنا وبيضيع. يقول ما وضعت الأمانة والرحم على جنبتيه الصراط إلا ليضيع الله من ضيعها، صاحب الأمانة. قال إيه؟ وتكون الأمانة في آخر الزمان مغنم. أمانة مغنم، فرصة تقطع وتمزق من عنده، كما يقولون الشبان، يمزق ويرقع من عنده ويحسب أنها، والصراط قدامك، الصراط أمامك، الله يخرجنا يا إخوان. ولهذا شوف الآن لما تكتب كذا، تكتب كتابة كذا وأرى ترى بتحاسب عليها، ستكتب شهادتهم ويسألون. أمامك حساب دقيق، أمامك مواقف مهولة. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الصراط عقبة كؤود لا يجاوزها إلا كل ضامر مهزوم.
تعرف اللي خفيف يروح المطار ما معه عفش كثير، ويقول له ما معك عفش تفضل، واللي ما عفش يجي له عربية وشلشل ونزل ووزن وحط وانزل، وعاد فيها الآن يقول لك الوزن هذا زائد ما زائد وهات فلوس وهات كذا. يعني بعض الخادمات جت بعفشة والله شلوها ومجصلت عند الميزان هناك، إلا والله أن الفلوس اللي قد جمعتها لا بتروح في العفش ذا، وعودت هي ونزلت من العفش هذا خلاص يا قالوا يلا يلا نرجع من حجنا سالمين، تبغى تهدي والله الفلوس اللي باقي بتروح عليها. فهي بدأت تخفف من العفش وهكذا. أسأل الله يرحمنا يا أخوان. نقف عند هذا القدر، ونسأل الله ينور لنا ولكم في الدنيا وفي الآخرة. اللهم إنا نسألك الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. اللهم أحسن وفادتنا إليك يوم القدوم عليك. اللهم أحسن وفادتنا إليك يوم القدوم عليك. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم إنا نسألك أن تثبتنا على الحق نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم ثبتنا على الحق حتى نلقاك غير خزايا ولا ندامة ولا مغيرين ولا مبدلين ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين ولا مقهورين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تخفف حسابنا وتيمن كتابنا. اللهم يسر مرورنا على الصراط يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تدخلنا الجنة، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. بارك لنا في شهر رجب، بارك لنا في شهر رجب، بارك لنا في شعبان، بارك لنا في رمضان، بلغنا إياها بعفوك ومعافاتك. اللهم ارزقنا فيها الصحة والعافية والسلامة والإسلام، واجعلنا على الصيام في رمضان وعلى القيام وعلى سائر الأعمال البر فيها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تبلغنا إياها بعفوك ومعافاتك ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة نحن وإياهم وجميع المسلمين. ارفع عنا وعنهم وعن جميع المسلمين كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. احفظ هذه البلاد وبلاد المسلمين من كل مكروه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.